خلى لي البنت الكبيرة ولات 18 عام، فتحها باقي لها 10 ايام ويفدوها، واللي عليها تحتها ثاني عام بيناتهم، كان لي عامين كان لي ثلاثة. الصغيرة كاع خلى لي مولا 6 سنين، ما تعقلوش كاع الصفة تاعو كي دايرة، كل ما تشوفوش في التصويره. والطفل خلى لي 5 بنات وولد خلى لي في عمره ولا 7 سنين. راك عارف طلوعهم كي داير، جوعنا تعرينا نغبنا، كما قال لك توحشنا بكينا، لحد الان ماناش عايشين غاية. هو اللي عيلكم برك، يعني ما كاش واحد يعيل. ما كاش، ما عنديش، ما عندي، ما زعما ما حوس عليا لا خويا ولا خوه ولا بوي ولا فاميلته ولا، طلعتهم بغلبه وغبينه، ولحد الان ما زلت مغبونه معاهم. كما يقول حتى راهم كبار وما زلت مغبونه، خاطش مادام الوالدين حيين مادام الذرية ترعى بهم. واش نقولوا؟ الحمد لله. الحمد لله. احنا نطلبوا من هذه الحكومة الى دار رب العالمين.